بنات، صحة سحوركم، بلا ما نطول عليكم. شوف، جاي العيد، احبس، جاي العيد ونحيو ال moustache. على باليش كاين اللي يعرفوه، كاين ما يعرفوه، بصح انا تعلمتها، جيت نعلمها لكم. ها صبعك هذا اللي تخدمي بها اليد اليمنى ولا اليسرى، اللي كيما تحبي. نخدم بالهذه، دوري هكذا وزيدي دوري كيما هذه هكذا. صحيتي صحيتي. بعد هكذا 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 هكذا، ديري هكذا. نحي الهانة تاع الحجر، ما كان له. وكاينه ثاني ما نعرفش نخدم بيد ونعرف نخدم بيد. المهم حاولوا تعوجوا هكذا اخي.